الكلوشكا اي سوالف بنات قليل الادب تمديني ايدك علي والمحل يصير سوق ما يخالف مره ثانيه تناديني امينه حاف هلا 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 ابوي اسم الله عليك ما عليه مو متعود انت شايف المدرعات اللي عندي شايفتهم شنو هذا ايش هالجمال ايش الدلال يبصج اسم على مسمى قطر حلوه هذا شنو كرفتاي لا لا هذا كشكش كلوش شنو؟ كشكش كلوش كلولوش لا لا كلوش كأي سوالف بنات يا اللي هو سوالف حريم ما أدري قرصي لي طقي لي سوي فيني اللي تسوينا أنا مو مصدق بعل مبعل بشنو؟ تبي أعطيك طراك ولا أقرصك؟ يا زينة جي لا تسولفين يا ولا تسولفين أنا مو متعلم على كذي يا ولا اثنين الاثنين الاثنين بس لا يدرون أخاف يطرقونك ويقرصونك أي معودة لا يدرون هيبتي راحت بعد مالي هيبة عندهم وين أتحملهم شايف المدرعات أنت المهم إيه المهم أنا ما خذيت مهر منك حلو بدينا بالمعايير لحظة بكمل كلامي والتبرعات اللي خذيتها منك ومن عائلتك راح أعتبرها مهري يبا التبرعات وراعي التبرعات يبا كله لك يبا انا كل لك يبا اللي راح ايش تبين انت كلهم لك ايش تبين بعد بس انا خايفة انك تهددني افا سمعي انا ريال كلمتي مسمار بلوح ما عندي هالسوالف تفهمين ولا لا ايش هالدفاشة اسف والله ادري متعلم حلي عندي يا ما احسو حقك علي لا بس انا غير ادري ما علي شوي اتعلم انا بعدها راح اتعلم الضرابة وكذي انت ضبطيني عاد علميني راح اعلمك انا قلت هالكلام لان الوقت يخوف شوف هو من ناحية يخوف بس يبقى انت حلم أنا وين أصدق يعني واحدة كانت بالتلفزيون تطلع وكذي وسوالف وفجأة كذي قاعد جبت والله العظيم غير يا بنت الناس يبا أنا وياي القمر مالي ومال النجوم يبا أنت وياي وبعدين أنت حلم حياتي تعرفين شنو حلم حياتي يعني في أحد يغدر بطموحه يغدر بحياته ما في يا يبا ما في اي والله تشرب العصير اي عصير هذا عصير عصير باينابل وذ ليمون شنو باينابل لا الحمد لله انا مو مريض ترى لا هذا عصير اناناس لا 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 ما شاء الله لا اخوي صج مدير كبير لا خالي مدير انا عن نفسي ما توقعتك من بعد الوانيت بشوفك كذي بمكتب وحركات لا بعدك ما شفتي شيء عشان تعرفين الانسان اللي يجتهد يوصل بس تطري عليك ايه امي تقول انه بنخطط عشان تتزوج امينة ويحوشنا من خيرها اللي يغطي عين الشمس والمحل يصير سوق افعلت بس صبري خلي يصير اللي ببالي وبشروا برسكم بيصير يا اخوي بس قول يا رب ان شاء الله يا رب يا رب يا رب والله يفكني من بسبوسة وسبيتش ايه عادي خالي بسبوسة ردها مكان مايات وسبيتش انا ومن نتصرف معاها السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. يعطيك العافية يا متي. الله يعافيك. قمر موجودة خليها تفضل. يحياها الله تفضل. إن شاء الله يا متي. سعد. نعم أمري. إيش فيك كذي تطالع الأرض؟ لا ما في شيء بس تعرفين يعني أنا أستحي وحياوي ما أحب أجابس أحد بعينه. لا عفو عليك إحنا كلنا واحد هني ويلا أرفع راسك طالعني أشوف. إن شاء الله يا متي حاضر. ما يخالف مرة ثانية. تناديني أمينة حاف حاف مرة واحدة؟ إي حاف يعني بدون ألقاب لا عمتي ولا أستاذة ولا عماتعين إي بس عمتي تدرين العين ما تعلى الحاجب يعني لا تقول كذي ترى أزعل منك وبعدين ترى أنا نويت أسوي حفلة حق البنوثة الصغيرة بعد سميتوها أمينة سمية ما تبوني أحتفل فيها؟ صراحة ما أدري إيش أقول لك بس خيرك سابج يعني ما قصرتي رايتك بيضة عمتي أنت قاعد تبكي؟
والله إذا ما يا واعتذر منك أنا أفسخ عقدي معهم. واللي يرحم والدينك الله يخليك لا تقطعين رزقي من الشركة، أنا ما سويت شيء، ترى هو اللي غلطان بحقي. المكان اللي ما يحترمك مالك قاعدة فيه، والأرزاق مو بيدهم، بيد رب العالمين، وإذا قطعوا معاشك أنا اللي أتكفل في معاشك. انتوا هي ليش قاعد تصرخون؟ وانت ليش واقف هني؟ يلا برا، يلا اطلع برا، يلا هي هي لا خلصنا، يلا برا. ايش حبيبي خلص تعال. انت لحظه لحظه شنو تمد ايدك عليه؟ تهي اصحي، انت ترى قاعد تكلمين عزيز، لا تنين علي ولا تسوين في انا المشهوره. واه واسكت قليل ادب، تمدين ايدك علي واخر انت تاري استحي وين تروح ايش بنفسك. هي ايش هالصيحه؟ ايش فيكم؟ هذه ما اديتها علي. امينه اخوك قليل ادب قاعد يزف الريال ومنزل دمعته وعندك وبشركتك. يبا حصل خير عادي، انا متعود عليه كل مره يسوي كذي، متعود. يبا شنو شنو متعود؟ اذا امينه ما اخذت حقك من اخوها انا راح اعتذر عن الشغل. عزيز صدق هالحكي؟ امينه انا ريال مو ياهل، ومن هذا اللي تمد ايده علي؟ اي انا امد ايدي على الاشكال قليله الادب نفسك. امينه ترضين تنزل دمعه ريال مثل هذا بسبب اخوك وبشركتك؟ ما اتوقع. يبا حصل خير خلاص، لا تكبرون الموضوع، انا عادي متعود عليك مره جديد. اطلع برا، انت مفصول برا. انت تفصليني عشان هالاشكال هذيلا؟ هالاشكال هذه تعبت على نفسها وكدت احسن منك ومن غيرك اللي قاعد عال علي. يلا برا انت مفصول أمينة. وبدون راتب برا. امينه انا اخوك مو اي احد ثاني. ولا كلمه، انا لا اعرف اخو ولا اعرف اي احد ثاني بالشغل. يلا مثل ما قلت ورني عرض القفاك ويلا برا. شوفوا شلون قاعد يضحك، قاعد يقهرني قاعد يضحك. امشي امشي حياتك تفضلي انا اعلمك.